رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: عنوان صحيفة المؤمن حبه، لا سيف إلا ذو الفقار، لا فتى إلا حامل لوائي في الدنيا والآخرة. أمرني ربي بسد الأبواب إلا بابه. الصديقون ثلاثة: مؤمن آل ياسين ومؤمن آل فرعون، وأفضلهم من سره أن يحيا حياتي ويموت مماتي فليتولى من بعدي. ينادى يوم القيامة: يا محمد نعم الأب أبوك إبراهيم ونعم الأخ أخوك. لكل نبي وصي ووارثي ووصي. اللهم لا تمتني حتى تريني وجهه. خلقت من شجرة واحدة أنا وأعلم أمتي من بعدي. زينوا مجالسكم بذكري. أقضى أمتي براءة من النار حب من كنت مولاه فمولاه. لم يكن لفاطمة كفء لو لم يخلق الله. أولكم إسلاما وأصدقكم، أولكم ورودا على الحوض. لا يجوز على الصراط أحد إلا بولايتي. أشقى الأولين والآخرين قاتلوا، أنا المنذر والهادي من بعدي. الصديق الأكبر، الصديق الأكبر، الفاروق بين الحق والباطل، أخي في الدنيا والآخرة، خير البشر فمن أباه فقد كفر. إمام البررة، إمام البررة، قاتل الفجرة، منصور من نصره، مخذول من خذله. إمام المتقين، أمير المؤمنين، قائد الغر المحجلين. مني بمنزلة هارون من موسى. علي مع القرآن والقرآن مع شيعته هم الفائزون. حبه إيمان وبغضه كفر. قسيم الجنة والنار. مني وأنا من ولي كل مؤمن من بعدي. أحب الخلق إلى الله ورسوله. حبه حسنة لا تضر معها سيئة. علي مني مثل رأسي من بدني.